هنيك السؤال سؤال بديهي، من افضل النبي محمد ام ابو بكر؟ اثنين. النبي صلى الله عليه وسلم فانت افضل. بس اذا كيف النبي محمد لم يوصي من بعده وابو بكر اوصى من بعده؟ هل ان ابا بكر يفهم اكثر من محمد؟ اجيبك على هذا وتوعدني انك تجيب؟ نعم جاوبني. وتعدني انك تجيب؟ جاوبني. طيب. انت بس السيد الشيعة هادي فكر ان جاب قنبله والقاها علينا في الاستوديو. مين الافضل يا رامي عيسى، النبي ولا ابو بكر؟ قلت له لا، النبي صلى الله عليه وسلم افضل. طب ليش ابو بكر يوصي بخليفه والنبي صلى الله عليه وسلم لم يوصي بخليفه؟ طب تعالى، ما انا ممكن اقول لك برضه مين الافضل، علي ولا النبي صلى الله عليه وسلم؟ هتقول لي لا النبي صلى الله عليه وسلم. طب ليش علي اوصى بخليفه والنبي صلى الله عليه وسلم لم يوصي بخليفه؟ اتحداك تجيب لي من القرآن أو من السنة الصحيحة دليل واضح محكم على تنسيب النبي لعلي رضي الله عنه، بل علي اقتدى بأبي بكر رضي الله عنهم أجمعين.